11 و 11 دقيقة توا في IFM احلى راديو. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل، نسلموا عليكم وين ما كانوا يخلطوا لكم les fréquences نتاعنا. نسلم برشا على العباد اللي يسمعوا فينا زاده من خارج تونس على ifm.tn. هذايا Allo IFM بالتعاون مع l'agence Estudiant المختصة في المجال الدراسي في تونس والخارج. معنا مدام سلمى قصار بن سلامه، مستشاره في التوجيه الدراسي والمهني. صباح النور لاله ومرحبا بك. صباح الخير، يفضلك. لاباس عليك؟ صحة الخير، الحمد لله. نسلم برشا على اشراق الكنزاري معنا في الاعداد، باجا في ال réalisation، ايمان في ال réalisation، ايهاب في ال réalisation digitale. معكم راجح زنجير باش نحكيو اليوم على موضوع يهم برشا الشبان اللي يسمعوا فينا توا. نحكيو على الماستر، علاش يلزمني نعمل ماستر؟ هل هي مكملة والا ضروريه؟ علاش يلزمني اليوم نعرف نختار مليح الماستر نتاعي وكيفاش نجم نحسن فرص العمل نهار اخر؟ باش نحكيو زاده على شنو هي الفرق بين ال master pro وال master de recherche، كيفاش نعرف زاده شنو هو الماستر اللي يتماشى مع ال profil نتاعي، وباش نحكيو على ال formation à distance وال formation en ligne. هذوما الكل في سويعه من زمان. انتم تنجموا تتفاعلوا معنا، تنجموا تكلمونا على 31 380 الف وتخليونا les commentaires نتاعكم يجيونا على ال page Facebook radio IFM. قبل باش نخليكم تسمعوا اشراق الكنزاري هبطت وسالت des jeunes شنو هي الفكرة اللي عندهم بالضبط على الماستر. Allo IFM. انا قريت licence en informatique de gestion ومن بعد حبيت نعمل master en informatique décisionnelle. يا اخي على غالب score ي ما خلتنيش، du coup لقيت روحي obligé باش نقرا ماستر واحدة اخرى اللي هي gestion relation client، اللي كنت في بالي اللي فيها informatique. يا اخي من بعد قريتها في عام ودوبلت في العام هذاك خاطر les matières اللي فيها معناها ما كانوش compatibles مع ال formation اللي عملتها و les préférences بتاعي. بعد العام هذاك في بالي باش نعاود العام، وكنت في بالي باش ندخل ماستر واحدة اخرى، ومن بعد خيرت اللي نكمل نخدم ونكمل ال vie professionnelle نتاعي من غير ماستر. نقرا technique de prise de son في سوسه، troisième année، قاعدة نكمل في العام معناها خاطر نقرا licence appliquée. والله نخمم باش نعمل ماستر، اما لكن كي معناها الوضعية في تونس وكل وليت نخمم باش نبدل ال branche نتاعي. نقول surtout اللي انا majeure، نقول علاش ما نعملش marketing، اما زاد نخاف اللي ما نلقاش روحي، نخاف نهار اخر لا نندم اللي انا كملت. عندي حيره كبيره، مش عارفه شنو نختار. نحب نكمل زاده في ال son، في نفس الوقت زاده نحب نعمل production، نحب نعمل برشا حاجات وما نجمش خاطر في القانون الجديد عندك كان choix واحد تنجم تختار، ما عندكش حتى possibilité حتى كي باش تحط حاجتين. donc وليت خايفه، خايفة لا نقدم في حاجة وما يقبلونيش، donc نقعد نخسر عامي. مش عارفه شو نعمل بالضبط وما لقيتش شكون يوجهني زاده. انا قريت première année hydraulique في l'école supérieure des ingénieurs de l'équipement rural تاع بجز الباب. الحق spécialité هي ماهيش خايبه، mais انا مانيش je suis pas trop intéressée بال spécialité هذه. donc عديت عام année blanche وعاودت عملت réorientation واخترت l'anglais اللي هو معناتها غرامي من الاول. Voilà، وان شاء الله très bientôt معناتها نكمل الماستر نتاعي ونعمل spécialité anglais d'affaires. ال master هذايا ياسر نخمم فيها عندي مده، عملت les recherches نتاعي عليها، سالت عباد، والسوق التونسية مستحقيه برشا des étudiants في l'anglais d'affaires. انا الماستر اللي كنت حتى في بالي هي master en informatique، ما نجمتش ندخلها خاطر score ما خلانيش ندخل. Du coup انا كنت اخر واحد ما تقبلش في الماستر هذايا، وحبيت عليها هي معناها خاطر حسب ال formation تاعي وحسب انا شنو نحب معناها باش نخدم، ما تقبلتش. بعد في الخدمة معناها ما بدلت ال domaine جملة، وليت نخدم marketing، l'informatique مشي على روحه. Allo IFM. رجعنا لكم من جديد. مدام سلمى مرحبا مرة أخرى. نعاود نذكركم أنتم كان خلطتوا علينا توا اليوم موضوعنا الماستر، كيفاش يلزمني نعرف أناهي الماستر اللي تماشى مع ال profil نتاعي بالضبط. كما كنتوا تسمعوا في les jeunes اللي كانوا يحكيوا توا، منهم برشا عندهم مشاكل نتاع score ي ما خلطنيش، par obligation مشيت الماستر مش هي اللي اخترتها، ما لقيتش شكون يواجهني. برشا مشاكل باش نحكيو عليهم في ساعتنا هذه. انتم زادت تنجموا تفاعلوا معنا على 31 380 ألف. رحلة كفاح، رحلة بحث الساعة الماستر قبل ما نقصدوا ربي وننوي ونعملوا الماستر. علاش ساعة الماستر؟ سؤال effectivement très important. علاش mastère؟ C'est la question اللي لازمنا on se pose déjà. مش علاش نعمل mastère. En général, on a tendance نختاروا mastère على خاطر demandé في سوق الشغل. Donc لازمنا vraiment on se pose plein de questions. مش حتى علاش ماستر، علاش ماستر ساعة شنو باش يجيب لي الماستر؟ بالضبط. شنو هو معناتها القيمة المضافة اللي باش يجيب لي؟ يزيد لي. شنو باش يزيدني؟ Est-ce que vraiment فما demande موجودة اللي تخليني نجم نلقى خدمة بسهوله، والا انا نحب نعمل دكتوراه، donc ال mastère لازم يكون étape ونتعدى بها. باش نتعدى بها. Donc est-ce que انا نحب نعمل ماستر خاطرني نحب نزيد une double compétence ولا نحب نزيد نتعمق؟ معناتها هذيك les questions، برشا، beaucoup de questions. Est-ce que انا معناتها نحب نعمل ماستر على خاطرني انا نحب ولا خاطر المحيط العائلي يحب ولا خاطر صحابي يحبوا ولا خاطر لازمنا نعملوا ماستر، خاطر ما يجيش ما نعملش mastère؟ و licence في عائلتنا كلهم عملوا mastère. Voilà, donc لازمني انا نعمل master. Or فما برشا là effectivement، كيف قالوا توا في ال micro-trottoir، برشا عباد ما يحب pas forcément يحبوا la spécialité هذيك. يقول لك انا نعمل ماستر ما هو ما عجبنيش، مش اللي حبيت عليه انا من الاول، لوجت عليه. وفما برشا عباد يقول لك انا زاد نختار ماستر ومن بعد ما نخدمش بيه، علاش نضيع العوام هذوما اللي يخلوني après tout عامين؟ نضيع وقت، جهد، وقت، فلوس. جهد وفلوس وبرشا حاجات. Donc il faut vraiment واحد يقف ويخمم مليح، يقول شنو باش يجيب لي هال mastère. Donc il faut معناتها aborder le master comme un vrai projet professionnel. لازم نخمم master و projet من تالي، مش juste master ومن بعد نخمم شنو باش يصير بعد. Donc خاطر assez souvent c'est la المرحلة الاخرانية قبل ما ندخل سوق الشغل، معناتها باش تحدد لي المهنة نتاعي، باش تحدد لي قداش باش نخلص. L'échelon تاعي. L'échelon, voilà، وباش يحدد لي l'évolution et le type de responsabilité. Donc هذاك علاش ما لازمش واحد ياخذها à la légère، لازم vraiment يخمم ويشوف ان هو الماستر اللي يتماشى مع انا شنو نحب وسوق الشغل شنو طالب. معناتها مش نعمل خاطر ماستر لازم نعمل ماستر. بالضبط. هذه هي الاشكاليه. كيفاش نحضر له الماستر؟ شنو يلزمني نلوج؟ شنو يلزمني نعرف؟ Alors ال master en fait لازم تبدا تاخذ المعلومات الكل. Donc نبدا نحاول بشوية بشوية ندخل alors soit sur les sites internet نتاع les établissements، خاطر توا في تونس مازال ما فماش plateforme هكا فيها tous les bases communes نتاع les mastères الكل. انا توا كي باش نحكي نجم حتى واحد il se projette، مش ماستر راهو تونس بركه، تنجم تكون ماستر زاد في البرا زاد، راهو نجموا parfaitement نبدا une licence هنا ولا un cycle ingénieur ونمشي نعمل master à l'étranger. معناتها c'est tout à fait possible parce que diplôme tunisien il est reconnu، معناتها ما فيش مشكل. معناتها كي نحكي en général لازم نحاول ناخذ المعلومات الكل. Par exemple في تونس لازم ندخل على ال site نتاع كل établissement ولا كل université، معناتها باش ناخذ المعلومات على الماستر. ومش نلقاوهم الكل هما à jour. معناها مش كلهم à jour. هذاك علاش فما مجهود كبير ياسر لازم واحد يعملوا باش يمشي sur place، يحكي مع العباد، يحكي مع les enseignants، يحكي مع les étudiants يقراو فيها ال formation هذه، يحاول ياخذ اكثر معلومات ممكنة على ال formation هذه اللي مش باش يلقاها بسهولة الحقيقه. معناتها في تونس شوية le parcours du combattant، معناتها شوية كلي تمشي تدخل على ال site ومن بعد تمشي sur place وبعد تكلم العباد وتكلم les professionnels، و c'est très important اللي في سوق الشغل يسالوا شنو حاجتهم زاده، يحاولوا في l'entourage نتاعهم يسالوا شنو الماستر مطلوب. معناتها تعمل في formation انت ماهيش باش تخدمك. باش تخدمك نهار اخر، معناتها زايد نضيع في وقتي معناتها، فهمت؟ Donc ça c'est extrêmement important. نحاول زاد نحاول ناخذ نشوف par exemple اشنو باش نعمل، master professionnel ولا master de recherche، et ça c'est très important معناتها. كان نوضحوا، فما برشا عباد يمكن حتى ما خلطوش الفاز هذايا، شنو هي الفرق بيناتهم والاهميه نتاع كل واحده، et surtout كنا نحكيو على تونس اليوم. D'accord. Alors في تونس en fait عندنا ال master recherche يتعمل كيفاش؟ En fait c'est un master يحضرك باش تدخل في le domaine de l'enseignement et de la recherche. J'insiste، مش enseignement بركة ومش recherche بركه، زوز normalement. Donc لازمك le master de recherche ثبت مليح اللي d'abord هو يصير يحضرك لل domaine de la recherche، البحث معناتها، et l'enseignement، ويصير ال stage نتاعو نتاع ال recherche يصير dans des laboratoires de recherche. Donc là نحل une parenthèse très importante: لازم واحد كي يختار master de recherche لازم يثبت مليح وين باش يعمل stage نتاعو. لازم يختار des laboratoires de recherche اللي équipés، اللي عندهم متوفر فيهم الامكانيات الكل، اللي يعرف اللي فيها اللي هما productifs، اللي يجم يخلي له يعمل الدكتوراه نتاعو في معناتها في ظروف متلائمه مع الماستر هذا. معناتها خاطر souvent نختاروا master de recherche خاطر نحبوا نعملوا دكتوراه، اما كما نلقاوش laboratoire de recherche ما عندوش. ياخذش المتوفر الكل، وقتها يلقى روحه يضيع في وقته. donc ça c'est très important. ينجم يكمل معناتها ال cycle de formation نتاعو، ينجم يكمل ماستر وهو ما فادته بحتى شيء، معناتها censé باش يكون مثلا في 3 اشهر في معناتها ال cycle الاول عندي temps نتاع des recherches باش نعملهم، عندي مثلا un projet باش نخدم عليه، عندي في 6 اشهر كذا، معناتها par cycle عندي كل مرة معناتها niveau باش نتعدى له. في تونس تنجم تمشي معناتها في branche. تنجم effectivement تلقى روحك في branche totalement d'abord ماهيش معناتها ماهيش متوفر فيها. ماكش تخدم بها. تخدم بها بالكل، autrement dit خاطر مش tous les doctorats الكل باش يخليوك توا تلقى خدمة facilement. donc لازم تشوف زاد الميدان اول حاجه، ولازم vraiment تركز على la recherche معناتها de l'école doctorale ولا laboratoire de recherche، est-ce que هو عنده الامكانيات ولا لا، و est-ce que c'est un domaine مطلوب في سوق الشغل ولا لا. donc هذا c'est très important déjà pour le choix نتاع ال master de recherche. Maintenant كي واحد يحب يدخل tout de suite سوق الشغل، يخدم dans une entreprise ولا dans une industrie، وقتها واحد il a tendance يختار خير un master professionnel، خاطر يحضرك اكثر اللي مطلوب في par les entreprises والا par le monde industriel. معناتها يبدا عنده tous les éléments، حتى ال stage تعمل déjà en immersion dans une entreprise ولا dans une industrie، تحضرك اكثر باش تخدم بعد ال master tout de suite، مش تمشي dans le domaine de la recherche. هذا الفرق ما بين le master de recherche et le master professionnel. كامل déjà معناتها من ال cycle نتاعك تبدا حاضر directement لسوق الشغل. مازلنا مواصلين معكم، فاصل صغير وهنا راجعين.